Partout. هذيا تحل ازمة شتيح في تونس، تحل ازمة شتيح في تونس. ما يعرفش يشطح ولا يعرف يشطح، سهل على الاخر. تبدي يديك زوز هكا، توخر يدك هذيا، فهمتني؟ تعمل هكا، كي توصل يدك هذيا تقلب كي وتعمل للصباح. للصباح خويا.